فين وبعدين والله رايحه فين دول. مين بقى اللي مسؤول هنا؟ انا. طب اعمل لي محضر غل وشمع لي الفرن ده وهاتوا لي المدير. مين فيكم المدير؟ انا يا باشا انا المدير. انا اللي مسؤول هنا. يا اخويا ما تتعزموش على بعض قوي كده، دي قضيه يعني فيها غرامه وحبس وكل اللي نفسكم فيه. هاتوهم. اتفضل يا شيخ حسن. اتفضل. لا والله اتفضل حضرتك، اتفضلوا كلنا اتفضل مع بعض. الو، وحياتك مختار موجود؟ مختار اللي هو مختار. قول له حسن العطار. دي مش حياه يا مختار. انا مش حاسه يا اخي ان انا ست متجوزه، كله شغل شغل شغل، يا اما في مأموريه يا اما في اجتماع يا اما في الوزاره. خلاص يا امينه، واحنا خارجين بناكل مع بعض اهو. مختار انت في واحده تانية في حياتك. واحده تانية ايه؟ وانا ملاحق معاك عشان الاحق على واحده تانية في حياتي؟ وبعدين يا حبيبتي يا حياتي يا روح، ما انا موجود معاك اهو، قاعدين لوحدنا، قافل التليفون بتاعي وقافل الجهاز ومفيش مخلوق في الدنيا يعرف انا فين. يا مختار باشا، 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 تليفون عشانك يا باشا. انا مش قلت لك اني مش موجود؟ مين؟ انا ما اعرفش مين سعادتك، مره يبقى اسمه حسن ومره يبقى اسمه بولس، اللي تشوفه سعادتك. هي بقى اسمها بولس دلوقتي يا مختار؟ امينه ارجوكي ما تفهمنيش غلط، اهدي. الو. ايوه يا اخ بولس. احنا في البوكس يا باشا وطالعين على اسم رود الفرج. انا عارف يعني سيادتك مشاغلك كتير وربنا يكون في العون، بس يا ريت سيادتك يعني كلمه كده للاسم يخرجونا. لا ما تقلقش، انا هكلمه، الموضوع هيخلص. الموضوع اللي هيخلص هو موضوعنا احنا يا مختار. انا لا يمكن استنى معاك دقيقه واحده بعد كده. امينه استني بس، استني. الو، مين عايزه؟ قول له مرقص عبد الشهيد، هو عارفني. يا امينه اسمعيني يا امينه، انت مش فاهمه حاجه، سيبيني افهمك. يا مختار باشا، يا مختار باشا، يا مختار باشا. في ايه يا زفت؟ تليفون تاني عشانك يا باشا، بس المره دي اسمه مرقص، بس بيقول لي اقول لك ان اسمه محمود. كمان محمود؟ امينه استني بس. ايوه يا استاذ مرقص، قول له الاستاذ محمود يقول له الاستاذ بولس ان الباشا مش فاضي دلوقتي، واتصرفوا انتوا مع بعض. خد لي الاتنين دول على الحجز عشان بكره هيتعرضوا على النيابه. تحت امر سعادتك يا باشا، تحت امر سعادتك. يلا يا اخويا انت وهو قدامي على الحجز. ما يلا يا حبيبي انت وهو. بس بجد فيلم يجنن. فيلم بس هو اللي يجنن؟ ايه ده انت قصدك ايه؟ قصدي يعني هو حرام علينا وحلال عليك انت يا عم عماد ولا ايه؟ انت قصدك ايه؟ مريم. مالها مريم؟ هي مش برضه مسيحيه ولا ايه؟ مسيحيه، بس الموضوع هنا يا احمد يا عم انت هتقعد تبسبس لي خلاص يا حاج، مبروك عليك. لا يا احمد الموضوع هنا مختلف. يعني هي نانسي و انت عاوز ايه بقى؟ يلا بينا يا عم عماد.
كفايه بقى اخيرا انت وهو. ايه فرقه مزيكا؟ فرقتوا دماغنا، مش عارفين ننام، مش عارفين ننام. انا ما حسيتش بنفسي. انا بكلمك لقيتك وقعت مني. انا حلمت حلم غريب قوي يا شيخ حسن. خير؟ ببص على روحي في المرايه، لقيت واحد تاني غيري، مش انا، واحد غريب عليا، وكل اللي حواليا ما عرفونيش ولا انا عرفت نفسي. غريب يا مرقص، انا حلمت نفس الحلم. الظاهر بيوزعوا حلم واحد على كل المساجين اللي هنا. ده هو مش انا. حسن ومرقص، حضرة الظابط عاوزكم. بس ما تعمليش نفسك كده، دي حاجه بسيطه. بعدين بقى هيكوا عياط، قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. الله، هو مش عندكم في القرآن الكريم بيقولوا كده برضه؟ ربنا يقوي ايمانك يا مرقص. ايوه يا فندم. امورنا يا ست اللواء. اوامرك يا باشا. حسن ومرقص. حاضر يا فندم، في امان الله. حسن ومرقص افراج. كنت فين وانا فين، جيت لي منين، والايام دي كانت غايبه عني فين. كنت فين وانا فين، جيت لي منين، والايام دي كانت غايبه عني فين. نظرة عين فايتة القلب وفي جرحين، من حلاوته قلت يا ريت كان لي قلبين. كنت فين كنت فين كنت فين. انا قلت نقعد في الفيشاوي عشان دي احسن حته بحب اجي اقعد فيها. والله يا مرقص يا اخويا، قعدتنا احنا الاتنين على البرش كانت من امتع الاوقات اللي قضيتها في حياتي. لا لا لا، ربنا ما يعوضها يا شيخ حسن. ده كان كابوس. احنا جايين نحتفل بخروجكم بالسلامه، قفلوا على الموضوع ده بقى. جرجس حبيب قلبي، ازيك يا راجل؟ عامل ايه؟ انت وحشني جدا. شوف الموضوع ده، شوف ده مين؟ ده جرجس مين حضرتك؟ ايه يا جرجس؟ انت مش عايز تكلمني؟ انت بتلف وشك الناحيه التانيه. جرجس مين؟ ده مش جرجس قلنا لك. ايه يا جرجس؟ ما قالك مش جرجس. ازاي بس؟ هي كده عايزه تبقى جرجس بالعافيه. هي دي الاخرى فيها فصال. اتفضل مع السلامه. هو جرجس. يلا بقى امشي، اتفضل امشي من هنا. حاجه عجيبه، ناس بقت غريبه. واحد من دول يبقى ماشي في الشارع يشوف حد يتهاله لشبه واحد يعرفه، يروح رايح جري عليه بالحضن والبوس، وازاي شوقي وازاي خليل وازاي ابراهيم وازاي شوقي السكري وازاي ابراهيم الفجاري وازاي طول النهار ما يسيبوش. بتحصل كتير. انا حصلت لي مره كنت ماشي بامان الله، لقيت واحد راح جاي واخدني بالحضن عرقان وريحته منيله ب60 نيله. ازيك وازاي الاخبار وازاي السكري وازاي برضه سكري، ما تفهمش ليه ايه حكايه السكري ده، وازاي مش عارف مين وازاي مين، وريحته منيله بنيله. اقول له يا عم مش انا، مش هو اللي انت عايزه. بولس حبيبي. بولس مين؟ انا مش بولس، انا مش اهو كنت لسه بقول له ازيك يا اخ بولس؟ انا مش بولس يا حضرتك. الله، مش هو الاخ بولس برضه؟ انا مخاصمه. مخاصمه ليه؟ ظروف بقى. ازيك يا اخ بولس؟ يا ابني قلت لك انا مش بولس. الله، انا مش بولس، هو بالعافيه انا مش بولس. مش بولس؟ هو بولس وباين لي التاني جرجس. لا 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 لا، ثلاثة بالله العلي العظيم، أنا ربنا سبحانه وتعالى بيحبني. شيخ حسن تعالى يا شيخ بلال حبيبي، تعالى في حضني يا شيخ بلال. حبيبي يا شيخ حسن. ازيك يا شيخ بلال؟ بقى اسمه كلام يا راجل، سيب بالك كده وتمشي من غير لا سلام ولا كلام. ازيك يا عماد؟ يا شيخ بلال. يا اهلا وسهلا بيك. ازيك يا ابو عماد؟ اهلا يا شيخ بلال. والله العظيم يا شيخ حسن، من يوم ما سبت البلد وزي ما تقول كده الرزق انقطع منها والناس ماشيه على وشوشها كآبه، قلت اجي ازور سيدنا الحسين وادعي ربنا سبحانه وتعالى ان يعطرني فيك يا شيخ حسن، وهي بركات الحسين حاصله. انا هسيبك يا شيخ حسن 5 دقايق مع الراجل الطيب ده. على فين؟
هروح ازور واحد حبيبي ما شفتوش من زمان، وحشني قوي. يبقى مين الراجل الطيب ده؟ ده اخي وصديقي وحبيبي مرقص عبد الشهيد. مرقص؟ ايوه مرقص.